ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده هنتكلم عن دواء مجاني، الميه اللي يعني مجهوله والله، يعني الناس جهلاها او الناس ما تعرفش فوائدها، الناس مطنشاها ما بتشربش، الناس والله العظيم يا جماعه بيعدي ايام على بعض الناس ما بتشربش ميه اصلا. يعني دي مصيبة زي ما هتسمع النهاردة في الحلقة بتاعة النهاردة، وهتتفاجئ بالمعلومات اللي موجودة في حلقة النهاردة. جسمك البشري 60% منه مية. يعني أنا مش عاوز ان أنا أشرح قصة المية وقد إيه هي مهمة للدم والعقل لا، أنا هشرح الدراسات زي ما احنا ماشيين. أنا أعتبر المية كأيتم أو كدواء من الأدوية اللي احنا بنستخدمها عشان تعالج بها أمراضك. بس انا هقول لك على معلومات هتفاجئك، يعني بالنسبه لك معلومات جديده. كان في مؤتمر في كندا، المؤتمر كان في 2013. الجماعه اللي هم الباحثين في المؤتمر طلعوا واتكلموا عن ان البني ادم اللي عنده كسور كلوي او اللي عنده ضعف في الكلى، يعني بمعنى اصح، او البني ادم اللي عنده ضغط او اللي عنده سكر، عشان ما يحصلوش مشاكل في الكلى، عشان ما يحصلوش كسور كلوي، عشان ما يحصلوش كمان مشاكل في الأوعية الدموية والقلب، لازم اللي هو يحافظ على شرب المية، ولازم اللي هو على الأقل يشرب له 4 لتر أو 4 لتر وربع، 3 أزاز كبيرة في اليوم. أنا ما فيش مريض بيجي لي يا جماعة عنده ضغط أو سكر أو أي مشكلة من المشاكل دي إلا وبقول له اشرب مية. ليه بقى؟ الباحثين في المؤتمر بينوا نقطة ظريفة جدا وجديدة جدا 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 عكس ما انت ممكن تكون متخيل. قالك ان الجسم بيحبس مية في الجسم نتيجة ان هو بسبب قلة شرب المية. يعني انا كجسم عندي جفاف، صاحبي ده ما بشربش مية، انا صاحبي ده ما بشربش مية، ايه اللي اعمله؟ هحبس المية في الجسم. فما احبس مية في الجسم عن طريق اللي انا بنتج هرمون اسمه هرمون الاي دي اتش او الارجينين فازوبريسين، او بيسموه الهرمون المانع للتبول. كل ما بشرب ميه قليل كل ما جسمي بيحبس ميه. يعني رجلي وارمه عشان انا ما بشربش ميه، مش زي ما انت متخيل اللي انا اخد مدير بول عشان ادر البول او ادر الميه اللي في رجلي. لا، سبب اللي انت رجليك ورمه اللي انت عندك جفاف، اللي انت ما بتشربش ميه. لو شربت ميه ورم رجلك يروح. وده بنشوفه اكتر مع الناس اللي عندهم نقرس، الناس اللي عندهم مشاكل في السكر. بس في بعض الناس اطباء القلب ما بيحبوش اللي هم يزودوا الدوره الدمويه لغايه ما هم يعالجوا المشكله. لو واحد عنده ضعف في عضله القلب او غيره، هنا بتتبع التعليمات بتاعته. لو هو بيقول لك اشرب ميه قليله، اتبع التعليمات بتاعته، ده موضوع تاني. بعض الناس برضو في بعض مشاكل الكلى اللي بيكون الزلال عندهم في الدم قليل، او بعض الناس اللي عندهم مشاكل في الكبد الزلال عندهم في الدم قليل، برضو اتبع هنا تعليمات الدكتور. انا بتكلم هنا في المجمل. لو انا مريض ضغط، مريض سكر، مريض نقرس، مريض او واحد او واحده بتاخد اقراص منع حمل، كورتيزون، كل ده من الحاجات اللي بتحبس ميه في الجسم. لازم تشرب معاها ميه عشان الميه ما تتخزنش في جسمك. اللي تشرب الميه هو اللي هيزود تخزين الميه في جسمك، فبالتالي حضرتك تزيدي في الوزن ورجليك تورم. فانا لو عندي ورم في رجلي بسبب الحاجات دي لازم نشرب ميه كتير طبقا للدراسات اللي اتنشرت في المؤتمر بتاع كندا في 2013. خلي بالكم من الكلام ده، بس خلي بالك اللي احنا فيه عندنا لكل قاعده شواذ. دي مش قاعده عامه لكل الناس. الشواذ زي ما احنا قلنا لما مرضى القلب، مرضى الكلى، في بعض الاحيان اللي بيكون عندهم الزلال قليل او عندهم مشكله مع الزلال، مرضى الكبد اللي بيكون عندهم مشكله مع انتاج الزلال في الكبد. خلي بالنا في النقط دي ونتبع
التوصيات بتاعه الطبيب. طيب احنا عندنا 41 دراسه عندهم الميه في علاج الامراض، 51 مرض لو انت مشيت على الميه بانتظام هتقدر تعالج المرض ده باستخدام الميه بس. 29 تأثير جيد للجسم. أول دراسة اتنشرت في 1 أغسطس 2009 في أمريكا، إن العطش وقلة شرب المية بتؤدي للاكتئاب. واحد من حاجات علاج الاكتئاب الأساسية إن أنا أشرب مية كتير. طب أشرب مية كتير ده اللي هو إيه؟ يعني هات 3 لتر ونص. طبعا هو في معادلة لشرب المية، يعني في معادلة طبقا للوزن بتتعمل لشرب المية، ولكن انت من 3 لتر لغاية 4 لتر، 4 لتر وربع ده كويس. اشرب اكتر من 3 لتر مية في اليوم. اشرب مية كتير، حلوة ليك لصحتك، ما تنساهاش حتى لو انت عطشان. فانا لو عندي اكتئاب اول دراسة لازم اشرب مية عشان اعالج الاكتئاب. الدراسة رقم 2 في 6 نوفمبر 2016 في انجلترا، ان شرب المية بانتظام قادر اللي هو يخفض السكر التراكمي. يعني يعني المريض بتاع السكر ده، يعني ارد اقول ايه؟ يعني العلاج اشرب ميه اشرب ميه حتى عشان انت من ضمن الحاجات اللي رخمه اللي بيعملها السكر اللي هو بيورم برجلك. دي نصايح بسيطه يا جماعه، كل الناس لازم تعرفها. بالله عليكم كل الناس لازم تعرف الموضوع ده. على قد ما تقدر وصل المعلومه، خليك رسول اللي انت توصل المعلومه الجيده للمرضى دول. الدراسه رقم 3 في 31 اغسطس 2015 في انجلترا برضو، ان لو انا متبع نظام غذائي للتخسيس لازم اللي انا اشرب نص لتر ميه قبل الاكل بنص ساعه. طبعا انت مش بتشرب الميه مع الاكل عشان ما تعملش ديليوشن او تعمل تخفيف للعصاره الهضميه بتاعتك، سواء بتاعه المعده او بتاعه الامعاء، ولكن انت بتشرب الميه قبلها بنص ساعه، قبل الاكل بنص ساعه، نص لتر. فبالتالي ما انت تروح تاكل ما تلتهمش كميات كبيره من الاكل، فبالتالي ما يحصلكش سمنه والمصايب السوداء بتاعت مقاومه الانسولين والامراض بتاعت مقاومه الانسولين. خلي بالكم يا جماعه ان كتر الاكل مش شطاره، يعني مش حاجه حلوه اللي ناكل اكل كتير وادوس في العيش والمكرونات والرز والنشويات. وبعد كده انت هتشيل ده فوق دماغك هم وامراض ومروح على الدكاتره ولف على الدكاتره. احنا انت ممكن تعالج امراضك باتباعك الحميات الصح او الانظمه الغذائيه الصح، باللي انت تغير اللايف ستايل بتاعك المنيل. الطب مش هيعالجك، عشان بس تبقى انت فاهم الكلام ده كويس جدا. الطب هيسكن لك المرض لكن مش هيعالجه، مش هيشفيه. هتاخد علاج الضغط النهارده ضغطك مظبوط، بكره توقف حبايه الضغط ضغطك تلاقيه في العلالي اكتر من الاول ما انت رحت للدكتور، لان انت ما ظبطتش دنيتك، ما ظبطتش حالك، ما غيرتش يور لايف ستايل، ما غيرتش طريقه تعاملك مع المرض اللي هو العلاج الجذري او الحقيقي للمرض يعني. طيب الدراسه رقم 4 في 1 يونيو 2015 في انجلترا برضه، ان نفس القصه، ان شرب الميه بيقلل فرص اصابتك بالسكر. لو انت عندك هيستوري او تاريخ لمقاومه الانسولين، لو عندك العيله فيها سكر كتير وخايف من اصابه ان انت يجيلك سكر، اشرب ميه كتير. الميه هتساعدك ان ده ما يحصلش ان شاء الله، واللي انت ما يجيلكش سكر. اشرب ميه، الميه مهمه. اشرب ميه حتى لو انت مش عطشان. الدراسه رقم 5 في يونيو 2005 في انجلترا برضو، ان قله شرب الميه واحد من الاسباب الرئيسيه للصداع النصفي. لو انت عندك صداع او صداع نصفي او اي نوع من انواع الصداع، اشرب ميه، اشرب ميه كتير، هينتهي الموضوع ده تماما. الميه مكون رئيسي لدماغك، دماغك بتحتاج الميه عشان اللي هي تقوم بوظائفها الحيويه صح، اللي هي تنظف نفسها من الحاجات اللي بتعمل التهابات وبتعمل مشاكل في الاوعيه الدمويه، فبالتالي بتؤدي الى الصداع. الدراسه رقم 6 في يوليو 2000 في امريكا، ان قله شرب الميه واحد من الاسباب الرئيسيه للامساك. اشربي ميه لو انت عندك امساك مزمن، اشرب ميه لو انت بتحب تاكل شطه، الشطه بتعمل امساك. شربك الميه والشطه من الاغذيه المهمه جدا، الطيبه جدا للجسم.
اشرب ميه معاها كتير، فبالتالي مش هيحصل لك امساك اما انت تاكلها، مش هيحصل لك مشاكل في القولون اما انت تاكلها. الدراسه رقم 7 في 13 يوليو 2012 في الصين ان شرب الميه بانتظام طبعا بيعالج مشاكل الكلى وبيعالج حصوات الكلى. طبعا اساسيات اي طبيب كلى في الدنيا المريض بيروح له عنده حصوه على الكلى باي نوع من انواعها، لازم الطبيب بيقول للمريض اشرب له ميه كتير قدر الاستطاعه. قدر الاستطاعه اللي هي ايه؟ 4 لتر يا جماعه، زي ما قلنا في اول الحلقه بتاعه المؤتمر بتاع كندا، 4 لتر وربع. لو انا مريض حصوه لازم اشرب 4 لتر وربع ميه عشان اقدر انزل الحصاوي. طب انا ما عنديش مرض من 2.5 لتر ل 3.5 لتر في اليوم، لكن بطلوا بقى حكايه اللي انتوا ما بتشربوش ميه طول اليوم واللي انتوا مقضينها قهوه وشاي. غلط، غلط خالص، جسمك يحصل له جفاف. شربك الميه بيعالج لك امراض كتيره جدا. اخر حاجه انا هقولها مش دراسه، كمعلومه كده مهمه جدا، ان البلغم المتراكم على الصدر للناس اللي هم المدخنين، لو انت شربت ميه البلغم بيبقى طري، بيبقى لين، تعرف ان انت تطرده بسهوله. كل ما انت بتقلل في شرب الميه تيجي تكح تطلع البلغم من صدرك ما بيطلعش، لازق. الميه بتلينه، بتخليه يخرج بسهوله. كذلك برضو بعض النباتات البيضاء زي البان دكر والعرقسوس احنا كنا قلناهم في حلقاتهم، ولكن الميه هي الاساس. الميه هي اللي بتخلي البلغم طري يخرج بسهوله، ما يخنقكش، ما يعملكش مشاكل بعد كده. ساعد المناعه، ساعد جسمك، ساعد الرئتين، ساعد الكلى، ساعد دماغك، ساعد الدوره الدمويه اللي هي دايما يكون فيها ميه. وطبعا عشان رجلك ما تكونش ورمه اشرب ميه، اما رجلك تورم اشرب ميه، عكس ما انت ممكن تكون متوقع ده انا هقلل شرب ميه عشان انا رجلي ورمه، رجلي حابسه ميه. لا، اشرب ميه لو رجلك حابسه ميه عشان تعالج حبس الميه طبقا للدراسات اللي اتنشرت مؤخرا وفهما للطب اكتر واكتر، عكس ما انت ممكن تكون ايه متخيل. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد، كنت اقول اشرار. يا رب يكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. متنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد. اكتب في الكومنتات اللي انت عاوزه، شير على الفيسبوك، انا بشوفك اللي بتشير وبشوفك اللي بتشيرش، اللي بتطنش بتشوف الحلقه وبتطنش. شير بعد اذنك الحلقه على الواتساب. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.